السلام عليكم. وصلنا اليوم للفيديو رقم 9 تاع لا فيسكاليتي دونتربريز، ونظرا لان لي زيكزامان وصلوا مبقاش عندنا الوقت بزاف، دونك هاد لا فيديو غادي نخصصوها للاكزارسيس اللي غادي نشوفو فيه لو كالكول نتاع الريزولتا فيسكال، لو كالكول دو لي اس تيوريك، لا كوتيزاسيون مينيمال اي لي اس دو، و لا ريغولاريزاسيون دو لي اس، لو كالكول دي زاكونت غادي نشوفوه في فيديو جاي ان شاء الله مع اكزارسيس واحد اخر. قبل ما نبداو راه هاد التمرين مع التصحيح نتاعو غتلقاوه يا اما في الانستغرام يا اما في لاباج فيسبوك، وبجوج غتلقاو اللين نتاعهم في الديسكريبسيون لتحت. L'exercice 1. La société RIF est une société anonyme spécialisée dans la production et la commercialisation de produits de la biscuiterie. Travail à faire. Calculer le résultat fiscal de l'exercice 2021. Calculer l'IS théorique, la cotisation minimale, l'IS due. Procéder à la régularisation de l'IS 2021, pardon, 2021, sachant que les acomptes versés au titre de l'exercice 2021 sont de 32 000 dirhams. Donc, أول حاجة غادي نديروها هي أننا غادي نديرو لو تريتمون تاع لي شارج و لي برودوي، دونك غادي نحددو لي ريانتيغراسيون و لي ديدكسيون باش نقدرو نحددو لو ريزولتا فيسكال. كنعرفو أن الريزولتا فيسكال كتساوي لو ريزولتا كونطابل بلوس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون. دونك باش نديرو هادوك لي ريانتيغراسيون و هادوك لي ديدكسيون خاصنا نديرو لو تريتمون تاع لي شارج نتاع لي برودوي. أول حاجة كنبداو بها هي لو ريزولتا كونطابل. دونك إلا كان عندنا واحد لو ريزولتا كونطابل بوزيتيف غادي نحطوه مع لي ريانتيغراسيون، إلا كان عندنا واحد لو ريزولتا كونطابل نيجاتيف غنحطوه مع لي ديدكسيون. عندنا ان ريزولتا كونطابل بوزيتيف دونك راه حنا غنحطوه مع لي ريانتيغراسيون. نبداو في لي زوبيراسيون تاع لي برودوي. أول أوبيراسيون عطاوها لينا هي فونت دو برودوي أور تاكس 3 درهم 300 درهم باردون. دونك سي لو شيفر دافير، قلنا أن فاش تنبيعو شي حاجة إلا كانت ليفغي دونك راها امبوزابل، كانت نو اونكور ليفغي مازال ما صيفطناهاش راه باقي عندنا في ستوك راها نو امبوزابل. ما عطاوناش هنا شي انفورماسيون بلي راها هاد لا مارشونديز مازال ما صيفطناهاش، دونك كنفترضو انها ليفغي و سي ان برودوي امبوزابل. لوبيراسيون الثانيه هي لي ديفيدوند غوسو 110000. كنعرفو ان لي ديفيدوند عليهم ان اباسمون 100%، يعني نو امبوزابل، دونك نديرو ليهم لا ديدكسيون. La troisième opération, intérêt de bons de caisse, montant net 60 000. Les bons de caisse sont des placements à revenus fixes, donc les intérêts de bons de caisse sont des revenus de placement à revenus fixes. واللي كنعرفو انهم imposables باللو montant brut ماشي لو net. Par contre, le comptable هنا سجلهم باللو montant net. دونك اشنو خاصنا نديرو؟ نرجعو هاديك لا روتوني على سورس، يعني خاصنا نرجعو هداك لو مونطون نت نرجعوه بروت. كيفاش غادي نديرو نرجعوه بروت؟ غنشدو 60000 نقسموها على واحد ناقص لوطون تاع لا روتوني على سورس اللي هو 20%، دونك غادي تولي 60000 مقسومة على واحد ناقص 0.2 ولا واحد ناقص 20% واللي هي 75000. دونك هاد لو برودوي خاصو يتسجل ب75000 اللي هو لو مونطون بروت. باغ كونطخ لو كونطابل سجلو غير ب60000، دونك اشنو خاصنا نديرو حنا؟ هداك الفرق نديرو ليه لا ريانتيغراسيون، دونك غنديرو 75000 ناقص 60000 والفرق اللي عطانا غنديرو ليه لا ريانتيغراسيون اللي هو 15000. وهاديك ال 15000 اللي درنا ليها لا ريانتيغراسيون اللي هي لو مونطون تاع لياس روتوني على سورس كنعتبروها كوم ان كريدي دامبو. ان كريدي دامبو عقلوا عليها حيت غنحتاجوها من بعد. دونك هاديك لا روتوني على سورس اللي درنا لا ريانتيغراسيون دابا راها سي ان كريدي دامبو. Quatrième opération, dégrèvement d'impôt relatif à l'IS 12000. Les dégrèvements déjà قلنا عليهم أن إلا كان l'impôt déductible donc le dégrèvement غيكون imposable. إلا كان l'impôt non déductible le dégrèvement غيكون non imposable pardon. Donc le dégrèvement d'impôt relatif à l'IS راها non déductible. l'IS non déductible. Donc le dégrèvement d'impôt relatif à l'IS غادي يكون non imposable. داكشي علاش غنديرو ليه la déduction. L'opération 5, indemnité d'assurance vie reçue suite au décès du directeur commercial de la société. Prime d'assurance cumulée versée jusqu'à 2021 sont de 120 000. Le montant de l'indemnité هو 350 000. أول حاجة هي الفرق ما بين لا بريم داسيورونس و لانديمنيتي. دوك مخصناش نخلطو بيناتهم. لا بريم هي داكشي اللي أنا كنخلصو لا سوسيتي داسيورونس،
دونك سي اون شارج، والانديمنيتي هي هداك الشيء اللي كتعطيني لاسيغونس نهار توقع ديك الحاجه اللي درت عليها لاسيغونس. مثلا انا عندي اون اسيغونس في، دونك هي تامين على الحياه، نهار كيموت هداك السيد اللي درت عليه تامين على الحياه كتعطيني تعويضات هذيك الشركه نتاع لاسيغونس. دوك التعويضات هما لي زانديمنيتي. نهار كيدخلوني هاد لي زانديمنيتي راهم ان برودوي امبوزابل، دونك انا ما عندي ما ندير لها، سي ان برودوي امبوزابل. غير هو اللي خصني نلاحظو ولا اللي خصني نعرفو على لي بريم داسيغونس في، هي ان نهار كتدخلني لانديمنيتي، دونك فاش تيموت هداك اللي درت عليه لاسيغونس كاع لي بريم اللي خلصتهم كاملين تيوليو ديدوكتيبل. دونك لا توتاليتي نتاع لي بريم اللي خلصتهم من نهار درت لاسيغونس حتى النهار اللي انا فيه كلهم غيوليو ديدوكتيبل. وفي لوبيراسيون راهم عطاولي كاع لا توتاليتي prime d'assurance cumulée versée jusqu'à 2021 sont de 120 000. دونك هذاك التوتال اللي راهم عاطينو لي ما نحسبو حتى حاجه، غنشدو 120 000 نديرو ليها لا ديدكسيون، و 350 000 راه ديجا ان برودوي امبوزابل ما غنديرو لها حتى حاجه. ندوزو لي شارج. لي شارج الا كانوا ديدكتيبل راه غير انا سينيالي ما نديرو والو، الا كانوا نون ديدكتيبل غادي خصنا نديرو ليهم لا ريانتيغراسيون. نبداو بلا بروميير اوبيراسيون. transport de produits finis facturé par la société DCF SAR, facture numéro 33 TTC 57 000. يعني هذاك لو مونطو راه اون TTC. هو جينيرالمون هاد لا شارج راه ديدكتيبل، غير هو خاصها تسجل اون نور تاكس. علاش؟ حيت التيفيا راه ان اليمون دو بيلون، تيفيا ريكوبيرابل راه ان اليمون دو بيلون وماشي اون شارج. داكشي علاش هاد لو مونطو هذا غادي نحيدو منو التيفيا، دونك التيفيا غنديرو ليها لا ريانتيغراسيون. كيفاش غادي نديرو نحددو هاد لو مونطون تاع التيفيا؟ اول حاجه غنحولو تي تي سي للاور تاكس. دونك غنشدو ديك 57,000 غنقسموها على واحد زائد لوطو نتاع التيفيا، ولوطو نتاع التيفيا على الترونسبور هي 14%. هكا غتولي العمليه نتاعنا هي 57,000 سور واحد زائد 14%. هكا انا لقيت الاور تاكس. ملي غنلقاو الاور تاكس غنضربوه في لوطو نتاع التيفيا عادي وغيعطي لينا القيمه ديال التيفيا اللي غنديرو ليها لا ريانتيغراسيون. ندوزو لا دوزيام اوبيراسيون. acquisition en janvier 2021 d'un droit au bail relatif à un local commercial. Donc c'est un fonds de commerce, c'est un élément d'actif. La classe كاين في la classe 2 c'est une immobilisation. واي حاجه ماشي une charge كنديرو لها la réintégration. هنا c'est une dépense à immobiliser. Donc c'est une immobilisation كتسجل في la classe 2 ماشي في la classe 7، يعني راها ماشي une charge غنديرو لها la réintégration. La troisième opération, dotation d'amortissement du droit au bail, acquis en janvier au taux de 10%, 30 000. droit au bail, بحال قلنا لو فون دو كوميرس، دونك هاد لامورتيسمون على واحد لو فون دو كوميرس. في لا فيديو اللي فاتت قلنا ان لي فون دو كوميرس ولا تيغان راهم نو امورتيسابل، دونك راه هادي واحد لا دوطاسيون اللي ما خصهاش تكون، خصنا نديرو ليها لا ريانتيغراسيون. L'opération 4, droit de douane sur importation d'une pièce de rechange d'un matériel industriel amortissable sur 10 ans, hors taxe, 50 000. دونك لي droits de douane تا هما هضرنا عليهم في لا فيديو اللي فاتت، قلنا بلي راهم تيكونوا اون شارج ديدكتيبل في حالة اننا خلصناهم وحنا تنديرو لامبورطاسيون ديال اون شارج. الا كنا خلصناهم هاد لي droits de douane وحنا كنديرو لامبورطاسيون ديال اون ايموبيليزاسيون، في هاد الحالات يكونوا نون ديدكتيبل وكنديرو ليهم لا ريانتيغراسيون. في ليكزومبل نتاعنا عندنا لامبورطاسيون دون بياس دو روشانج، دونك لامبورطاسيون تاع اون ايموبيليزاسيون هكا تيكونوا لي droits de douane نون ديدكتيبل وكنديرو ليهم لا ريانتيغراسيون. سي بون. الحاجه الثانيه اللي خاصنا نردو ليها البال هي كو لي زامورتيسمون في هاد الحاله هادي راهم اون شارج ديدكتيبل. داكشي علاش غنمشيو نحسبوا لامورتيسمون على ديك 50,000 اللي هي لا فالور دونطري وغنضربوها في لوطو اللي هو 10%، غيعطينا واحد لامورتيسمون ولا واحد لا دوطاسيون دامورتيسمون تاع 5000 غنديرو ليها لا ديدكسيون. L'opération 5, frais d'une réception organisée à la société à l'occasion de départ à la retraite de 3 salariés de l'entreprise, 30 000. Donc les frais de réception قلنا انهم تيكونوا déductibles، غير هو خاصهم يكونوا à l'intérêt تاع la société. À l'occasion
de départ à la retraite de 3 salariés, donc عندها علاقة بلا société وعندها علاقة بلي salariés نتاع la société, donc c'est une charge déductible. غير هو خاصها تسجل بالتي تي سي ماشي الأور تاكس. علاش؟ حيت لا TVA على لي frais de réception non déductible. وأي charge عليها une TVA non déductible ولا une TVA non récupérable راها كتسجل اون تي تي سي. داكور؟ دونك خاصنا نزيدو نقصو TVA هاد السيد هذا ولا هاد لو كونطابل سجل واحد لا شارج بالاور تاكس وهي خاصها تسجل اون تي تي سي. دونك اشنو غنديرو؟ هاديك التيفيا غنديرو لها لا ديديكسيون. دونك لو مونطون تاع التيفيا نديرو ليه لا ديديكسيون. لو طو نتاع التيفيا على لي فري دو ريسبسيون ولا لي فري دو ريستوراسيون اكسيتيرا هي 10%. داكشي علاش غنشدو 30% ونضربوها في 10% باش نعرفو لو مونطون تاع التيفيا ونديرو ليه لا ديديكسيون. L'opération numéro 6. Dividendes distribués par les sociétés à ses actionnaires. 66 000. Donc les dividendes راهم ماشي une charge. Le dividende راه قسمنا لو بينيفيس دونك راه حيدنا لي شارج كاملين وداكشي اللي شاط غادي نقسموه بيناتنا هما لي ديفيدوند داك الارباح اللي تنقسموهم الارباح اللي تيقسموهم لي زاسوسيي دونك راهم ماشي دي شارج وانما واحد لا ديستريبيسيون تاع لو ريفوني داكشي علاش ما منحقش لا سوسيتي انها تنقصهم او لا انها تسجلهم مع لي شارج pour ça غادي نديرو ليهم لا réintégration donc 60 000 à réintégrer. L'opération 7. Redevance de crédit bail en hors taxe d'une voiture de tourisme Audi utilisée depuis le 10/6/2021, amortissable sur 5 ans et dont la valeur d'origine est de 5 000 ou bien 540 000 hors taxe. Le montant de la redevance au crédit bail هو 82 000. اللي خاصنا نلاحظوه اول ملاحظه خاصنا نشوفوها هنا هي انها لا شارج مسجله اون نور تاكس وقلنا بلي اي شارج اللي لا تيفيا عليها كتكون نون ريكوبيرابل خاصها تسجل اون تي تي سي ماشي اون نور تاكس. لا ريدوفونس دو كريدي باي دون فواتور دو توريزم راه لا تيفيا عليها نون ريكوبيرابل داكشي علاش خاصو يسجل لو مونطون اون تي تي سي. دونك اول حاجه غنديروها نديرو لا ديدكسيون تاع التيفيا والتيفيا على هاد لي ريدوفونس دو كريدي باي كتساوي 82000 اللي هي القيمه نتاع لا ريدوفونس اون اور تاكس نضربوها في لوطو تيفيا اللي هو 20% باش نلقى لو مونطون تاع التيفيا اللي هو 16400 ونديرو ليه لا ديدكسيون. الحاجه الثانيه اللي خاصني نرد ليها البال هي فين ما نتلاقى اون فواتور دو توريزم خاصني نرد البال لو بلافون تاع 300000 فوا 20% 300000 تي تي سي فوا 20%. داكشي علاش غنمشي حتى هنا نحسب لو بلافون تاعي دونك غنشد 300000 غنضربوها فوا 20% وغادي نضربوها في 7 على 12. علاش 7 على 12؟ حيت هاد لا فواتير خدمت بها غير 7 شهور ما خدمتش بها العام كامل ولو بلافون تاع 300000 في 20% هو بلافون انيوال دونك ديال العام كامل. سي بون 7 شهور منين جبناها بيان سور شرينا لا فواتور دو توريزم في شهر 6 دونك في 10 شهر 6 خدمنا بها شهر 6 وشهر 7 وشهر 8 وشهر 9 وشهر 10 و11 و12 7 شهور. داكشي علاش غنجدو 300000 نضربوها في 20% وغنضربوها في 7 على 12 هكا غادي نلقى لو بلافون تاع 35000. من بعد غادي خصني نمشي نحسب لامورتيسمون بريزومي تاع لا سوسيتي دو ليزين واللي هو لا فالور دوريجين تاع لا فواتور اور تاكس فوا لو طو دامورتيسمون فوا 7 sur 12 بيان سور حيت العدد نتاع الايام اللي خدمناهم بهاد لا فواتور العدد نتاع الاشهر هو 7 شهور. غير هنا خصنا نردو البال لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري اللي تناخدوها اون نور تاكس ماشي اون تي تي سي واخا سي اون فواتور دو توريزم بالنسبه لينا. علاش؟ حيت راح نحسبوا لامورتيسمون بريزومي تاع لا سوسيتي دو ليزين ماشي ديالنا وبالنسبه لا سوسيتي دو ليزين هاد لا فواتور هادي راه ماشي ان ماتيريال دو ترونسبور وانما هو اللي كدير به لا برودكسيون تاع داك لو سيرفيس اللي تتبيع. داكشي علاش تنحسبوه ولا تناخدو لو مونطون اون نور تاكس ماشي اون تي تي سي. سي بون دونك غادي نديرو 540000 فوا 20% فوا 7 sur 12 باش تعطيني واحد لامورتيسمون بريزومي تاع 63000 راه فايته لو بلافون والفرق ما بين لو بلافون و لامورتيسمون بريزومي كندير ليها لا ريانتيغراسيون. دونك 63000 ناقص 35000 تعطيني 28000 غندير ليها لا ريانتيغراسيون. لوبيراسيون الثامنه جيو بونكير اون تي تي سي
6600. دونك اول حاجه خاصنا نشوفوها هي لا ناتور نتاع لا شارج واش ديدكتيبل او لا. لي زاجيو بونكير سي اون شارج ديدكتيبل، لا ناتور نتاعها سي اون شارج ديدكتيبل. الحاجه الثانيه اللي خاصنا نشوفوها هي واش خاصها تسجل اون نور تاكس او لا خاصها تسجل اون تي تي سي. وباش غنعرفو خاصنا نعرفو التيفيا واش ريكوبيرابل او لا. La TVA sur les agios bancaires ou sur les services bancaires totalement, c'est une TVA récupérable. Donc, راها ماشي une charge. داكشي علاش les agios bancaires خاصهم يتسجلوا en hors taxe. بما ان لو كونطابل سجلهم لينا اون تي تي سي خاصنا نديرو لا ريانتيغراسيون تاع التيفيا. سي بون. كيفاش غادي نديرو نحددو هاد التيفيا؟ غنشدو 6600 نقسموها على 1.1. علاش 1.1؟ هي 1 زائد لوطو نتاع التيفيا، ولوطو نتاع التيفيا على لي سيرفيس بونكير هو 10%. داكشي علاش درنا 1 زائد 10% هي 1.1. سي بون. دونك غاديرو 6600 sur 1,1 باش نوصلو للأور تاكس، غنضربو داك الأور تاكس فوا 10% اللي هو لوطو نتاع تيفيا على لي سيرفيس بونكير، وغنلقاو واحد التيفيا ديال 6000 ولا 600 باردون، نديرو ليها لا ريانتيغراسيون. L'opération 9, rachat de camions de transport de marchandises suite à un contrat de leasing. Donc déjà كنا كنستعملو هاد لا ماتيريال دو ترونسبور دو مارشانديز، دونك كنا كاريينها بواحد لو كونطرا دو ليزينغ ولا واحد لو كونطرا دو كريدي باي. ملي سالا العقد شريناها، دونك شرينا لا كاميون دو ترونسبور. سي با اون شارج، سي اون ايموبيليزاسيون. راه شرينا واحد لا ماتيريال دو ترونسبور، سي اون ايموبيليزاسيون. دونك هاديك 10000 سي اون ديبونس ا ايموبيليزي، غنديرو لها لا ريانتيغراسيون. وبما اننا غنسجلو ديك لا كاميون، ديك لا كاميونيت ولا داك لا ماتيريال دو ترونسبور غنسجلوه مع لي زيموبيليزاسيون، غادي خصنا نحسبو عليه لامورتيسمون. غنشدو 10000 غنضربوها فوا لو طول اللي هو 20%، غتعطينا 2000 اللي هي لا دوطاسيون، غنديرو ليها لا ديدكسيون. لوبيراسيون نيميرو 10، كوتيزاسيون سبونسورينغ، نوم اي لوغو دو لا سوسيتي سون افيشي. هادي بحال مثلا كتمشي واحد لا سوسيتي عند واحد ليكيب ولا واحد الفرقه نتاع الكره، وكتقول لهم يا ودي غديروا السميه نتاع لا سوسيتي ديالي في التوني وغنخلصكم. داكشي اللي كتخلصوه هو لا كوتيزاسيون سبونسورين. دونك راه داخله في الماركتينغ، سي اون شارج ديدكتيبل، ما نديرو ليها حتى شي حاجه، غير ا سينيال. L'opération 11, dans le poste impôts et taxes figure l'IR salaire retenu sur les salaires des employés 55000. Parmi les conditions ديال أنه واحد لامبو ولا واحد لا تاكس يكون ديدكتيبل، خاص يكون على شارج دو سوسيتي، تكون على شارج دو سوسيتي. وليير سالير سي على شارج دو بيرسونيل، على شارج دو سالاريي، ماشي على شارج دو سوسيتي. اللي كيخلص ليير سالير راه تيخلصو لو بيرسونيل. داكشي علاش هاد لامبو غادي يكون نون ديدكتيبل. ديك لا بارتي اللي متعلقه بليير سالير غنديرو ليها لا ريانتيغراسيون. L'opération 12, pénalité versée au client suite à un retard dans la livraison de produits. Donc il y a les pénalités suite à une infraction à la loi, راهم تيكونوا non déductibles. Il y a suite à une infraction à un contrat commercial تيكونوا déductibles. C'est bon? وهاد la pénalité c'est suite à un retard dans la livraison. Donc suite à une infraction à un contrat de commerce ou un contrat commercial. Pour cela, راه غتكون une charge déductible et rien à signaler. إلا كانت la pénalité suite à une infraction à la loi، مثلا تعطلنا ما خلصناش امبو ولا شي حاجه بحال هكذا، راه كتكون non déductible. L'opération 13, dotation d'une machine de production amortissable sur 10 ans acquis à 240 000 hors taxes et utilisé depuis le 15/7/2020. Le montant comptabilisé comprend la dotation de 2020 que le comptable omis de la comptabiliser en 2020. Le montant هو 36000. دونك قالينا بلي في هاد 36000 راه لو كونطابل دخل واحد لامورتيسمون ولا واحد لا دوطاسيون اللي نسى ما سجلهاش في العام تاع 2020 اللي هو العام اللي فات. دونك هذيك لامورتيسمون اللي متعلقه ب 2020 ما داخلاش في ليكزارسيس اللي حنا فيه، دونك ما متبعاش لا كونديسيون تاع لو راتاشمون على ليكزارسيس. داكشي علاش ديك لا دوطاسيون اللي متعلقه بالعام اللي فات غادي نحسبوها ونديرو لها لا ريانتيغراسيون.
كي غنديرو نحسبوها غنشدو لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري اللي هي 240,000 غنضربوها في لو طو دامورتيسمون وغنضربوها في المدة اللي استعملنا فيها لا ماشين في العام تاع 2020. دونك استعملناها في شهر 7 شهر 8 شهر 9 شهر 10 11 و 12 يعني 6 شهور. هكا غنديرو 240,000 فوا 10% اللي هو لو طو دامورتيسمون فوا 6 sur 12 اللي هي المدة اللي استعملنا فيها لا ماشين في 2020 غتعطينا 12,000. نديرو ليها لا réintégration. L'opération 14. Achat de cadeaux publicitaires 500 unités portant le sigle et logo de la société TTC. Le montant هو 60,000. Donc les cadeaux publicitaires تنعرفو أن عندنا جوج نتاع لي كونديسيون. لا كونديسيون الأولى هي أنه يكون فيهم لو سيغل ولا لو لوغو نتاع لا سوسيتي. دونك لا كونديسيون اي فيريفي. لا كونديسيون الثانية هي أن لو بري يونيتير نتاع هاد لي كادو ما يدوزش 100 درهم اون تي تي سي. دونك غنمشيو نحسبو لو بري يونيتير نتاع هاد لي كادو بوبليسيتير هادو. عندنا 60,000 اون تي تي سي هي لو مونطون توتال وعندنا 500 يونيتي. دونك لو مونطون يونيتير ولا لو بري يونيتير غادي يكون هو 60,000 سور 500 يونيتي واللي غتعطيني واحد لو بري ديال 120 درهم فايته 100 درهم. دونك دزنا لو ليميت ولا لا ليميت. اشنو غنديرو لا غي انتيغراسيون تاع لا توتاليتي. هنا ما تنديروش لا غي انتيغراسيون تاع غير لو مونطون اللي فتنا به، لا، وانما لا توتاليتي نتاع لا شارج كلها كنديرو ليها لا غي انتيغراسيون اللي هي 60,000. L'opération 15, facture d'hôtel numéro 65 du 23/1/2021 payée en espèces en TTC 14,000. Donc c'est une facture d'hôtel. Ce sont les frais de réception de mission, soit de réception soit de mission, c'est la même chose. وبجوج بهم لا تي في عليهم راها نون ريكوبيرابل دونك خصهم يتسجلوا اون تي تي سي سي بون. غير هو هنا خلصنا اون اسبيس ولو بلافون تاع داكشي اللي تنخلصوه اون اسبيس ما خصوش يفوت 5,000 درهم اون تي تي سي، ما خصوش يفوت 5,000 درهم. 14,000 راها فايته. دونك الفرق ما بين 14,000 عفوا و 5,000 نديرو ليه لا ريانتيغراسيون. 14,000 موان 5,000 égal à 9,000 نديرو ليها لا ريانتيغراسيون. Amende et pénalité, l'opération 16, amende et pénalité pour paiement tardif du côté CNSS 7,000. Donc paiement tardif, c'est une infraction à la loi. قلنا بلي les amendes إلا كانوا dus à une infraction à la loi تيكونوا non déductibles. Donc هاد la charge هادي ولا هاد l'amende هادي راها non déductible. غنديرو ليها la réintégration. L'opération 17, redevance annuelle de crédit bail d'une machine en TTC 120,000. Donc c'est une charge déductible. أول حاجة نشوفو la nature ديال la charge واش déductible ولا لا. C'est une charge déductible. غير هو خاصها تسجل en hors taxe ماشي en TTC. La redevance annuelle de crédit bail d'une machine ماشي d'une voiture de tourisme. D'une machine donc خاصها تسجل en hors taxe. حيت la TVA هنا c'est une TVA récupérable. Donc c'est un élément de bilan. Donc la TVA ما خصهاش تتسجل مع لي شارج. داكشي علاش غنمشيو نحسبوا لا TVA هذيك 120,000 ونديرو لها لا ريانتيغراسيون. 120,000 غادي نقسموها على 1.2. دونك راح نتعلمنا صافي ملي كتجي 1.2 هي 1 بلس لو طو دو TVA. دونك 620,000 sur 1,2 fois لو طو نتاع TVA اللي هو 20%. هكا غنلقاو TVA نديرو ليها la réintégration. Donc c'est 20,000. L'opération 18, réception et paiement d'une facture d'achat en janvier 2021 portant sur des matières premières livrées le 30/12/2020. Donc le flux générateur هو la date de livraison ولا livraison هنا كانت في 2020. دونك هاد لا شارج كانت غتكون ديدكتيبل في 2020. في 2021 ما بقاتش عندها علاقة بالاكزercice اللي حنا فيه. Donc, on dirait la réintégration de la totalité, les 35,000. L'opération numéro 19, honoraire du commissaire au compte, TTC 24,000. Toujours c'est une charge déductible. Ou خاصها تسجل en hors taxe ماشي en TTC. Donc la TVA c'est un élément de bilan. غادي نحسبوا la TVA نشدو ل 24,000 غنقسموها على 1,2 ونضربوها فوا 20% باش تعطينا 4,000 اللي هو لو مونطون تاع TVA. هنا نردو البال مزيان فاش تنحسبوا لو مونطون تاع TVA. راه ما تنديروش
لا فالور نضربوها في لوطو، يعني واش 24000 نضربوها في لوطو، لا غادي خصنا نحولو الاول اللي كان 24000 للأوغ تاكس، عاد نضربوها في لوطو، داكشي علاش تنقسمو على 1.2 عاد تنضربو في 20%. سي بون. L'opération 20, provision par garantie donnée au client 15000. قلنا parmi les conditions باش تكون واحد لا provision déductible انها خاصها تكون مبنيه على واحد لو ريسك اللي هو probable وماشي éventuel، وخاصها تكون identifié وخاصها تكون individualisé etc. ولا غارونتي اللي احنا كنعطيوها لي كليون تاعنا واش individualisé؟ بيان سور كو نو، راه كنعطيو غارونتي او كليون، ما محددينش لينا راه كليون سمير ولا كليون احمد، لي كليون كاملين ما محددينش، دونك راه ما كايناش لانديفيدواليزاسيون. واش فاش تنبيعو حنا واحد لو برودوي تنتوقعو انه غيخسر؟ واش متوقع انه يخسر؟ بيان سور كو نو، الا كنت توقعت انه غادي يخسر راه ما غنبيعوش من الاول. داكشي علاش راه هاد لا بروفيزيون هادي مبنيه على واحد لو ريسك اللي هو ايفونتويل وماشي بروبابل، دونك راه اون شارج نون ديدكتيبل وغنديرو ليها لا ريانتيغراسيون. غنكونو سالينا لو تريتمون تاع لي شارج ديالنا كاملين ولي برودوي كاملين، نحسبو الطوطال تاع لي ريانتيغراسيون غنلقاو 1,009,200، ونحسبو الطوطال تاع لي ديدكسيون غنلقاو 268,400. دونك غنمشيو نحسبو لو ريزولتا فيسكال. الريزولتا فيسكال تنعرفو انها كتساوي ريزولتا كونطابل بلس réintégration moins déduction moins report de déficit. يعني الا كانت عندي واحد لو ريزولتا ديفيسيتير من العام اللي فات، وفي هاد ليكزارسيس هذا ما عندناش، ما عطاوناش واحد لو ريزولتا ديفيسيتير ديال العام اللي فات، دونك ما غنديروش هاد لا فاز هادي ولا هاد لو report دو ديفيسيت، غنكتفيو بالريزولتا كونطابل زائد لا ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون. لو ريزولتا كونطابل ولي ريانتيغراسيون جمعناهم في ديك لا كولون نتاع لي ريانتيغراسيون، دونك راهم مجموعين في ديك 1,009,200. الا بقيتو عاقلين اول حاجه كتبناها هي ريزولتا كونطابل، دونك الريزولتا كونطابل راه جمعناها مع لي ريانتيغراسيون ولقينا 1,109,200. غادي نقصو منها لي ديدكسيون اللي هما 268,400، وغنلقاو واحد الريزولتا فيسكال، واحد الريزولتا فيسكال نتاع 840,800. دونك راه ديجا اغوندي، ما نحتاجوش نديرو ليها لاغونديسمون، داكشي علاش ناخدوها كما هي. ندوزو نحسبو لياس تيوريك. بما اننا كنحسبو لياس نتاع واحد ليكزارسيس ديال 2021، دونك غادي نطبقو لو طو بروغريسيف اللي هو اللي كيتابليكا في المغرب ما بين 2018 و 2021. من مورا 2021 غادي يولي لو طو بروبورسيونيل واللي حتى هو شرحت كيفاش تنخدمو به في لي فيديو الاولى. سي بون. دونك اول حاجه نمشيو نشوفو لا طرونش اللي حنا فيها، عندنا واحد الريزولتا نتاع 840,800 كاينه في لا تخوازيام طرونش، يعني ما بين 300,000 ومليون، يعني غادي نطبقو 20% هو لو طول اللي غنطبقوه، و لو مونطون اديتوي هو 30,000. دونك غنجبدو ديك 840,800 اللي هي الريزولتا فيسكال فوا 20% اللي هو لو طو ناقص 30% اللي هو لو مونطون اديتوي، وغنلقاو واحد لياس تيوريك نتاع 138,160. كنظن هاد لافاز هادي ما فيهاش شي حاجه بزاف، ولا هاد لابارتي هادي راه ساهله ما فيهاش شي حاجه اللي معقده بزاف. ندوزو لحاجه اخرى، لو كالكول نتاع لا كوتيزاسيون مينيمال. لا كوتيزاسيون مينيمال هو داك لو مينيموم نتاع الضريبه اللي خاصنا نخلصوه، يعني ميم سي ما درناش واحد لو بينيفيس واخا خسرنا لو ريزولتا نتاعنا كانت خاسره ديفيسيتير ما ربحنا حتى درهم، راه هاد لا كوتيزاسيون مينيمال خاصها تخلص، هاد لو مينيموم نتاع لامبو خاصنا نخلصوه. سي بون. كيفاش تنحسبوها؟ عندنا جوج حوايج خاصنا نعرفوهم، لا باز نتاع لا كوتيزاسيون مينيمال، دونك علاش كنطبقوا لوطو، و لوطو نتاع لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك لا باز هي لو شيفر دافير مع لي زوطر برودوي ديكسبلواتاسيون، لي برودوي فينونسيير à l'exception des dividendes, des reprises financières, des transferts de charges. Donc هادو ثلاثة ما داخلينش. Les subventions et les dons reçus de l'État, des collectivités locales et des tiers à l'exclusion des subventions d'investissement. Les subventions d'investissement راهم أصلا un élément de bilan. Donc ما نقدروش نطبقوا عليه l'IS ولا نحسبوا عليه l'IS. Les dégrèvements portant sur les impôts et taxes déductibles. دونك هادي هي لا باز. لو طو اللي كنطبقوه هو عندنا جوج ديال لي طو،
واحد لو طو نورمال اللي تيكون 0.50%، ويقدر يولي 0.60% الا كان عندنا واحد لو ريزولتا ديفيسيتير عامين متتابعين تيولي 60%. عندنا واحد لو طو غيدوي ديال 0.25% واللي كيتابليكا الا كنا تنبيعو لي برودوي بيتروليير، لو غاز، لو بور، لويل، لو سكر، لا فارين، لو، ليليكتريسيتي، لي ميديكامون. دونك الا تنبيعو شي حاجه من هاد الشيء هذا كتطبق علينا غير 0.25%، ماشي 0.50%. اجي دابا نطبقو هاد الشيء في ليكزارسيس نتاعنا. parmi لي برودوي اللي عندنا في ليكزارسيس عندنا لي فونت دو برودوي اور تاكس اللي هو لو شيفر دافير، دونك راه داخل في لا باز ديال لو كالكول دو كوتيزاسيون مينيمال. عندنا لي ديفيدوند روسو ما داخلينش. عندنا لي زانتيري دو بون دو كيس، سو سون دي برودوي فينونسيير راهم داخلين، غير هو داخلين بلو مونطون بروت ماشي نت. لو مونطون بروت غادي يكون هو 60000 زائد 15000 ولا ديجا راه حنا حسبناه. عندنا لي ديغريفمون دامبو ريلاتيف ا ليس، دونك سي سان ديغريفمون دامبو ريلاتيف ا ان امبو نون ديدكتيبل، دونك راه ما داخلش. وعندنا لي زانديمينيتي داسيورونس، سو سون دي برودوي ديكسبلواتاسيون راهم داخلين في لو كالكول نتاع لا كوتيزاسيون مينيمال. هكا غادي يكونوا عندنا 3 ديال لي زيليمون باش نحسبوا لا باز، 3000 ولا 3 مليون و 300 الف نتاع لو شيفر دافير، 75000 نتاع لي برودوي نتاع لي بون دو كيس، 350000 نتاع لي زانديمينيتي. غنضربوهم في لوطو اللي غنابليكيوه لوطو نورمال اللي هو 0.50%، غادي نلقاو واحد لا كوتيزاسيون مينيمال نتاع 18625. دونك سي بون بور لا كوتيزاسيون مينيمال. غادي ندوزو لحاجه اخرى. من بعد غادي خصنا نحددو لياس دو، واللي تنحددوه بالمقارنه ما بين لياس تيوريك ولا كوتيزاسيون مينيمال اللي كبير فيهم تيكون هو لياس دو. في ليكزومبل نتاعنا عندنا لياس تيوريك هو اللي كبير، دونك لياس دو غادي يكون هو لياس تيوريك وغادي يكون هو 138160. الا كانت لا كوتيزاسيون مينيمال هي اللي كبيره، دونك كانت غتكون هي لياس دو. سي بون. من بعد ندوزو للمرحله اللي جايه اللي هي لو كالكول نتاع لياس افيرسي، واللي كيساوي لياس دو موان لو كريدي دامبو. هادشي علاش ملي كنا كنخدمو لوبيراسيون نتاع لانتيغي على لي بون دو كاس، قلت لكم باللي عقلو كو هاديك لياس غوتوني على سورس اللي درنا ليها لانتيغراسيون سي ان كريدي دامبو، معنيتها ان هذاك لياس غوتوني على سورس كنعتبروه بحال واحد لامبو خلصناه قبل، بحال واحد التسبيق سبقناه لليطا. دونك ما عندها حتى معنى انني ديجا خلصتو نعاود نخلصو دابا. داكشي علاش هذاك لو كريدي دامبو اللي ديجا خلصتو غادي نقصو من لياس دو باش نلقى لياس افيرسي. 180160 اللي هي لياس دو، غنقص منها 15000 اللي هي لو كريدي دامبو واللي هي لياس غوتوني على سورس اللي ديجا خلصتو مع لي زانتيغي على لي بون دو كاس، واللي غتساوي لينا 123160. دونك لياس افيرسي كتساوي 123160. بقات لينا المرحله الاخيره اللي هي لا ريغولاريزاسيون دو لياس، وفيها تنقارنوا لياس افيرسي ولا لياس دو مع لي زاكونت اللي ديجا خلصناهم اللي كيتسموا لي زاكونت بريفيزيونيل. في لا فيديو الجايه غنشوفوا كيفاش تنحسبوهم. لي زاكونت بريفيزيونيل هما واحد لي زاكونت تنبقاو نخلصوهم او كور دو لاني في وسط العام، دونك بلاصه ما نخلصوا لياس ولا الضريبه نتاعنا كامله خطره وحده، عندنا الحق ان نقسموه على 4 ديال المرات. كل مره تنخلصوا مثلا غادي نخلصوا في الاخر ديال شهر 3 وغنخلصوا في شهر 6 وفي شهر 9 وفي شهر 12، دونك غنقسموها على 4 ديال المرات، وداك داك التقسيمه هي اللي كتسمى لي زاكونت. دونك انا غادي نقارنوا لي زاكونت اللي خلصناهم او كور دو لاني في وسط العام مع داك لياس اللي حسبته. عندنا جوج ديال الاحتمالات، يا اما غادي نلقى لياس نتاعي اكثر من لي زاكونت، دونك خاصني نزيد نخلص شي حاجه لليطا. هنا كنديرو لياس دو موان لي زاكونت بريفيزيونيل، وداكشي اللي غيخرج لي غنمشي نخلصوه لليطا افون لو 31/3
ان. الاحتمال الثاني هي ان لياس ديالي يكون قل من لي زاكونت اللي خلصت، دونك خلصت اكثر من داكشي اللي خاصني نخلص. سي ان اكسيدون d'acompte à imputer sur les acomptes et sur les dus des exercices suivants. يعني هاد الاكسيدون هاد الزياده اللي خلصتها عندي الحق اني نقصها من لي زاكونت اللي جايين، دونك نحسبها على لي زيكزارسيس اللي جايين. دونك غنجيو نطبقو لا ريغولاريزاسيون على ليكزارسيس نتاعنا. لي اس دو اللي لقينا هي 123 160. غادي نقارنوها مع لي زاكونت اللي قالوا لنا في ليكزارسيس اللي هما 32000. لياس كتر من لي زاكونت اللي انا خلصت، دونك كاين واحد لو اللي كان اللي خاصني نخلصو الليطا. كيفاش تنحسبو؟ غندير لياس دو ناقص لونسومبل دي زاكونت اللي هي 32000، وغادي نلقى واحد لو اللي كدير 91160. خاصني نمشي نخلصو الليطا قبل ما توصل 31 من شهر 3 من العام الجاي اللي هو 2022. هنا غنكونو سالينا التمرين تاع اليوم. غنحاولو نديرو لو كالكول نتاع لي زاكونت في تمرين واحد اخر اللي غادي يكون ان اكزرسيس كومبلي واحد اخر، وغندخلو معاه لو كالكول دي زاكونت.